لبناء قفص للطيور. أي نوع من الطيور؟ أنا سأقوم ببناء قفص لطيور باجي. سيكون قفص للمنظر فقط. قمت بشراء أسلاك نحاسية لتفادي الصدأ، مسامير، شنيور، منشار كهربائي، منشار يدوي، مطرقة، كاغد أحرش، ورق أحرش، أيضا العود الذي سأصنع به الإطار السفلي والعلوي، وطابي الذي سيكون به الأسفل. وأيضا هناك لاصق للعود، مسطرة. أولا قبل بناء قفص علينا أن نضع البلان الذي سنشتغل عليه، أن نرسم القفص الذي سنقوم ببنائه. يعني الطول 50 سنتيمتر، ارتفاع 50 سنتيمتر، العرض 30 سنتيمتر. هنا سيكون باب، سأقوم بوضع باب تقليدي مغربي، وهنا شبابيك. يعني سأقوم برسم ببناء قفص للزينة فقط. يعني سأضع وأنا أريد أن أضع فيه طائر باجي، زويجة لطائر باجي. هنا سيكون مكان لوضع الأكل، وهنا كذلك مكان لوضع الأكل. والمشربة سأقوم بوضعها في أي مكان على حسب أين سأقوم بوضع السبورة التي سيقف عليها الطيور. انتظرونا في الفلوق رقم 2 أو الفيديو رقم 2 الذي سأظهر فيه طريقة البناء وطريقة العمل على القفص.